زوف لون ساقي دي ذوتاقي غاد نمسلاي افيدي دي تسن الامريكان تساوي لا لوتري نا دي في لوتري نزرع طاسي دي تسن هذاك امريكان اما سي لافريك اما سي لوروب اما سي لازي اما سي ثمورا كوارافن اما ذغنا يقفاي لا طاسي دي تسن هذاك نكوني نفغاد نمسلاي اكو ذا شو إقلا قاد يخدمو مذان ما ديال سرداكي الامريكان ايطاب بار ايطاب ناغ اكن يقارنا كان سلونجلي ستيب باي ستيب دونك لي فيديو ياكي زمرنا توينكو اما لي زافريكان صحاب الود لاغيني الكاميرون لي شينوا لي زوروبيان اكو مثلا قبيليين عربين نسالم تسفايدين ذي لي فيديو ياكي غادي نخدم هكا نناد لي زيتاب اكو اقلاقن اكن نا غيخدمو مذان ما ديال سرداكي امريكان الساكي غادي نمسلاي في 6 لي زيتاب شو كان ذي ذوين ندي ثدون غادي نمسلاي اطاس نطراوسيوين اطاس ديالنا كوايني قلاق غادي يخدم وين غادي نروح نرداكي امريكان ذي زواره غادي نمسلاي السا ما ديحق ليروبور باش يخدم غادي نمسلاي ديالنا في كرين كارت غادي نمسلاي في السوشيال سيكوريتي غادي نمسلاي ديالنا في الكونت بانكار غادي نمسلاي في لايدي ناغي مقارن لا كارت ديدونتيتي غادي نمسلاي ديالنا في البيرمي ثا زواره ما ديحقو مذان نرداكي امريكان ليروبور ذا شو قلا قاد يخدم دونك ما ديحق لنا ليروبور غادي ويس لونفلوب ني فيرمي اسيت فكن دينا دي لومباساد تمورثني نديرو هكا لونفلوب ني اتساوي السيرفيس ليميغراسيون اسنتيف كان كني فيرمي دونك الا قال كنت لي لونفلوب نتي ديالو كان فيرمي اسنتيف السيرفيس ليميغراسيون السيرفيس ليميغراسيون ني دينا ذاتيك ادي السنيه كرا الكواغ ادي يخدم لي زومبارنت لا حاجه سي تريز امبورطون دي السيرفيس ني ما يوضيون ردينا تي فوا دي سو لا دريس نيغل انا كن في الدوسي نيس سينا لا بريزون شارج وني سيدي خدم داك ما يزرع ادي يعاود لا دريس ما شار دينا راه يروح الا قسنيني دي السيرفيس ني انا عاود على الدريس اكن اش كاعنا دينا الكواريس نذني انا عاود على الدريس ني ذا الدوسي نيس ثاقي ما ديوض الاوروبار سين اون فوا يقضد الحاجه تمزو ثقي قاد يخدم ذا السوشيال سيكوريتي ذا السوشيال سيكوريتي لا النيميرو دو لا سيكوريتي سوسيال وكي ذا النيميرو تساكيتي الدويه اسهل الفورمولير ذواكي زعما اتعمرن دونك كتروح من البيرو السوشيال سيكوريتي هكي اتعمر من الفورمولير هكي او نشجعن لا كارتني تقريبا سمانه اما 15 جور نيميرو ياكي نتا كيتابعنا دونيتي كامي لامريكا اما الاسماء اي مثل مثلا نيميرو ياكي تشح وجه الخدمه ما بغيت تضخم القرايه ما بغيت داور الكريدي اكيد تابع اكو دونيتي نيميرو ياكي ديالنا الاق هذه قيم سكري ماشي نامبورت استفكر نعم يساولك ديون سي تليفون استفكر نيميرو ندوز الزريض ماشي اوفيسيال وتسكر نيميرو جيت ايماني خاطر يزمر بيراتين ناك كورن نيميرو اضخم من حوايج سيسمي ميتخ يوجد لا كارت كي سوسيال سيكوريتي
ندير تغيما هذه السمانه كنشول سينا اتروحوض اتخدم ضايني مقارن لو كونت بانكار ديرنا ميدي جوج سوسيال سيكوريتي هي الزمر تاخذ تخدم اتفضل دي خدمه يصحي اتروحوض اتدوموندي خدمه سيكالاك مقفل مساعده سيكوريتي وزمير لا تخدم الزمر تخدم شو كان ماشي سوسيال سيكوريتي شو كان سوسيال سيكوريتي كاع اتخدم ضيس للشاك سي قانون كنا قارنك دونك مي تخمض نتشو سيكوريتي كاع سين لا كونت بانكار اين لا كونت بانكار الى قضى لايدي تخمض قضي لايدي نغادي مقارن لا كارت دونتيتي شو كان لايدي ني يقنس سنات لي بروف بالدريس سا سوسيال سيكوريتي ني دا منزو يقدر نوض لا بروف نيض لا بروف نيض لا شي زعما ضد لا كونت بانكار اتروح هذا تصور سوسيال سيكوريتي نيك على بانك اتخمض لا كونت بانكار ذي الناس زمرضه تخمض دو كارت الا وين مقارن ديبيت كارت الا وين مقارن كريديت كارت الا هو مذان تدي غادي يخدم ديبيت تخمض مي الا هذه غنا تخدم الكريديت ني اشكون الكريديت ني الساعه لي بوان ما تستخدموا الكوساني دي تدون اد المسلاي اطاس في كريديت ناف كريديت كارت سير كونت بانكار سير سوسيال سيكوريتي سير سنه لي بروف دادريس اتوحض ارباندوت لا من قار لا ميري نا لا بيسي ادخدم لايدي نا لا كارت ايدونتيتي زي لقيك سير سوسيال سيكوريتي سير لا كونت بانكار سير لايدي شو حاجه انا نزم تخمم زعما تخمم لو بيرمي يسا دو زيتاب الا الكود الا لا كوندويت اكو ذكرنا لا كود ذا دي امريكان دي لورديناتور اتساعد نا دي كمبيوتر ثلا انا مقارن لابليكاسيون ام ثقي تسوي مكا ثقي دي بنسيلفاني شو كان لي ستيتك سان لي زابليكاسيون زعما ما تعمل ابلاي ستور اتيكسن اتخمض لي تيست ديال لابليكاسيون ياكي مي الزيري مانيك توجدو اتروح باندوت نا المقارن لا بيسين نا لا ميري اتساعد ما هو ياك ساعد كلس في الاورديناتور ساعد كلس مي تقول الكودنيو اي تفكنوني كاظ اخي سي كاظني اد تفض رونديفو تهضر الانترنت تفضل رونديفو سوينا اتروحوض اتخدمض باش تساعد ديغيس لا كوندويت اكو ذكرينا زي وكي ذاين يعني البيرمي فادو ايوث الحاجه برد غير من امي البيرمي كي دو ايوث تخاوسا في تشدي دير غير جرين كارت جرين كارت كينا لا كارت دو ريزيدونس جرين كارت كي مادي وكن لونفلوب نيو ديالنا دي لومباساد از تفكنيو البابي نيو يسرى يخلص لي فري جرين كارت نيو يزمر تيدي يخلص سيون سي ثمورثيس وقبل يدي سير ذاك تيدي يخلص سي خملا دارس ونا غادي راكن ادي في جرين كارت نيس توجد لا ريزيدونس نيس لا ريزيدونس كي تسعة لا فاليديتي 10 10 سنين شو كانوا قبل 10 سنين امذان غادي يخدم يعني مقارن سيتيزن شيب ناسيوناليتي الدوغا الغمي ذا البيرمينيو نغد مي يدي طفل رونديفو ديال الانترنت اكن هذه ساعه ديال الكارينو اكو لا كوندويت سينا ذي روح التيران هذه روح مضيقني دي ساعه ديال اكن هذه ساعه ديال الكارينو اكو لا كوندويت تبع ثايد النوح ذا ثيكر مضيقه كي ارفارا اكن دواليم ام كي ساعه ديال الكارينو اكو لا كوندويت ثان مرتنون اكن دنا لي طابتي سنات ذي البيرمي لا كارينو اكو لا كوندويت اتشويم في كاروسينا كي تخدم الكارينو اني كشم
كنا ذي كاريون ذي قاعد مانيس غادي يخدم لو كراج. مي كفا غادي يفا مي ديفا غادي يروح غادي يخدم لو سيركوي غادي نهار كيلومتر نا يتوضارا سينا ديوغا يما ذا مضيقاكيا لكن هذي كاري اثنا تواليم لا فواتوري ناتي سنات ديالنا ملي كتخدم الكرينو دونك ذاك يخدم لي طاب تي سنات شو كانت تسميك تايوث الحاجه ما داو ذاك الكود ديال الاورديناتور والناس عندها ذاك ايد في كنيون الكاظ سي كارني الزمر ذات نهار شو كان الى قادي دو يديك ونيسان البيرمي اكن ما يدكني ديك ونيسان البيرمي الزمر ذات تروحو مال داك تشيدس سكاروستيس اتحفظ تخدم دي زونطاريمون كاكيا في كارينو كل سيركوي من زادي مانيك داين توجد تروحو تفض رونديفو لكن تساعد الكارينو اكو لا كوندويت سيني مهني تقول ذاكي ما تقول الكارينو لا كوندويت داين طرف عوض كل البيرمي لاتيك ذاكي كانت زاف كانت لاميري نا باندوت تايمي قرن باندوت نا لاميري تشمض ميري ميرا لاميري ذين اقدام بريمين البيرمينينيك مانيتيك دونك نسارم تفهمت عيني دنا كان في البيرمي ونيسان كتسقسين في الساحل شنا قد المسلاي كساكيا زمر مهني دارو لي كومونتير ما سامعين ندير زعما ما دارو مازال يذون دون هاد المسلاي افطاس نحرشن اما لاسيورونس اما ذا كريديت اما ذا ناسيوناليتي اما ذي خدمه اطاس التمثال تبع ثغيد ثنمرثنون